لأول مرة عام 193 للهجرة على يد هارون العباسي، إذ لم يكن سوى قبر وشجرة يستظل بها الزوار، فعمد هارون إلى هدم القبر وحرث موضعه لمحو أثره، فيما هدم الدور المجاورة وقطع الشجرة التي يستظل بها الزوار. وبعد هلاك هارون أعيد بناء القبر الشريف وعاد المؤمنون لزيارته. الهدم الثاني. وفي عام 233 هجرية، وفي الأيام الأولى لحكم المتوكل العباسي، أمر مساعده اليهودي إبراهيم الديزي بكرب القبر الشريف وتخريب كل ما حوله، فهدمه ومحى أثره، ولم يكتفي بذلك، وإنما عمد إلى تخريب ما حوله، فهدم مدينة كربلاء بأكملها. وبعد فترة وجيزة أعيد بناء القبر وعاد الشيعة لزيارته مجددا. وفي عام 236 أمر المتوكل جنوده بهدم القبر وما حوله من الدور بشكل تام، إذ حرثوا القبر الشريف حتى وصلوا إلى الحصيرة التي تحتوي جسد الإمام الحسين عليه السلام، غير أنهم فوجئوا برائحة المسك فشعروا بالخوف وأعادوا دفن القبر. أمر المتوكل أيضا بمنع الناس من زيارة القبر الشريف، ووضع عددا من الجنود في محيطه وقتل كل من يقترب منه، فثار الشيعة من أجل ذلك وصاروا يلعنون المتوكل، وسقط العديد من الشهداء دفاعا عن القبر الشريف، وأعيد بناؤه مرة أخرى، وعاد الشيعة لزيارة مرقد الإمام الحسين من العراق وإيران ودول أخرى. في عام 247 هجرية هدم المتوكل قبر الإمام الحسين عليه السلام للمرة الرابعة، وحرث أرضه وأجرى فيها الماء. حاول المتوكل العباسي منع الزوار، وفرض عليهم ضرائب مالية ضخمة تصل إلى 100,000 دينار، غير أنهم لم ينقطعوا عن الزيارة. ثم تطور الأمر لقطع يد ورجل كل من يزور الحسين، ولم ينتهي الأمر، وقد تطور إلى قتل واحد من كل 10، فصبروا واستمرت الزيارة. وفي عام 1216 جهز سعود بن عبد العزيز جيشا من أعراب نجد، وغزا كربلاء مغتنما فرصة زيارة الإمام علي عليه السلام في النجف الأشرف في ذكرى بيعة الغدير، ودخل كربلاء وقتل 4000 من بينهم شيوخ وأطفال، ونهب محتويات مرقد الإمام الحسين عليه السلام، وأخذ جميع ما فيها من مقتنيات ثمينة، واقتلع الشباك وربط خيله في الصحن الشريف. وفي نظام المقبور صدام منعت زيارة الإمام الحسين عليه السلام، وعدم الكثير من زواره، وارتكبت أبشع الجرائم بحقهم. وفي عام 1991 قامت القوات الخاصة بمحاصرة المرقد الشريف واقتحامه بعد أن وجهت إليه مدافع الدبابات وأحرقت المرقد الشريف. وبعد 2003 تعرض المرقد الشريف إلى هجمات عديدة بالسيارات المفخخة والأحزمة الناسفة من قبل التنظيمات الإرهابية التي حاولت بشتى الطرق الوصول إلى مرقد الإمام، لكن جميع محاولاتها قد باءت بالفشل. ومنذ أكثر من 1400 عام حاول الكثير من أعداء الإمام الحسين منع زيارته وهدم مرقده، إلا أن محاولاتهم تفشل دوما، إذ يتصدى الشيعة بكل ما يملكون للدفاع عنه بأموال